غالية، كنت نشريها ب2,7 ملايين. والله كنت نشريها ب2,7 ملايين. العام اللي فات شريتهم ب2,7 ملايين وبعناهم ب3 ملايين، 3 ملايين ونص. وسنة تشوف différence شحال كاين. c'est السبه حنا طماعين، يروح يديبلاسيها من هنا بسومه يجيبها هنا يدي. مانيش واحد منهم، انا نكسب في كوريا، فهمت كيف؟ كل واحد وكيف يخدم. انا هذو شاريهم ب 48 ونص، فهمت كيف؟ 48 و20 عاد انا نبيع فيهم ب 52 ونص. خدمة هذه ماهيش خدمة، بصح احنا هذو اللي غلاو لنا الجيليات، الطبيب pharmacien يعطي الدراهم لاصحاب الشكاره ويروح يشري، ما يعرفش خروف شي يجيب من كيلو، والله ما يعرف شي يجيب من كيلو، يروح يشري، هو اللي غلى على الناس. انا كون تقول لي الخروف شحال يدير كيلو نقول لك نخدم الميزان ونخدم اللحم. احنا غلاو علينا السوق، المعالم اللي يعرفوا راهم كاع جابدين للطرف، راهم كاع كيكوانات، واللي ما يعرفوش البواجده هذوك يشري ويدي لهم، بعد يولي في الفيسبوك درت l'affaire. هذوما اللي غلاو علينا السوق، ولا اللي يعرف كاع والله ما يتقدم للسوق. l'ancien راه جابد للطرف. صح حنوني، والله العظيم. اسمع، ملي جيت والله ماني نقول لك إيه. ملي جيت انا وصاحبي وانا رانا هنا عند الحيط تحت الكرمة، مازال ما شريناش والله والو. نستناو. والله ما قدينا وما شكيتش، انا نستناو كاش واحد يفوت منا. شراو الجيليات، شراو الجيليات ولاو موالين، هما اللي طلعوا لنا السوق. الجيليه كنا نشرو فيها ب 30,000 ولا نشرو فيها ب 250. والله كما نقول لك هذه ماشي، والله ما يعرفش، ما يعرف حتى حاجة من الخروف، وتلقاه يقول لك انا درت راني موال، ويقول لك العلف، ويقول لك العلف، ويقول لك ذيك، وكنت تقول له جبد لي كارطه تاع موال ما عندوش، والله وتقول له جبد لي كارطه تاع موال ما عندوش. وكيف موال هذا؟ احنا عندي l'agrément، عندي كارطه موال، عندي كلش، والله ما نشري مع هذو اللي تعلموا جدد. priorité ليا انا نشري انا قبل، والله ما تقدر تشري مليح. طبرا غير بالزوالي، حنا دايرين دراهمنا في جيوبنا. والله 8 ملايين، 8 ملايين ما تمشي، ما كاينش تاع 8 ملايين. كيما هذاك بحار باع البحيرة وجاي يخدم هنا. قال لي ما كاينش.